الأعشوبة 54. كان في امرأة متزوجة فاضلة وتسلك بما يرضي الرب بالصلاة والصوم والإحسان، وكانت قد ارتكبت خطيئة وما اعترفت فيها أمام الكاهن. كل مرة عندما كانت تذهب إلى الكاهن المعرف كانت تعترف بما فعلت، وكانت تسأل عن أفكارها والطريقة اللي لازم تسلك فيها. وكان عندما تريد أن تعترف بهالخطية كانت تخجل، وفي شيء كان يمنعها أنه تتكلم، وكانت ترجع على البيت وعندها رجاء خائب لأنه فشلت بالاعتراف بهالخطيئة. كانت توقف قدام أيقونة العذراء وبتتضرع وتبكي وتطلب من العذراء مريم والدة الإله إنه تتحنن عليها وتساعدها. بتموت المرأة وبيخلوها 3 أيام بدون دفن بانتظار ابنتها الوحيدة اللي كانت متزوجة بغير بلد. لما بتحضر بنتها بيقوموا صلاة الجناز في الكنيسة وبياخدوها لحتى يدفنوها. وإذ هالميتة بتقعد وبتقلن: عظيمة هي قوتك أيتها السيدة الدائمة الغبطة. وبتنظر للناس اللي حواليها وبتطلب منهم انه يحضروا الكاهن المعرف لحتى تعترف بخطيئتها المخفية. وبتقول له على مسمع من كل الحاضرين: أنا الجاهلة الشقية لأنه خجلت أنه أعترف بخطيئتي اللي عملتها، ولكن اكتشفت أنه الخجل هون قدام الكاهن الأب الروحي المعرف أفضل بكتير من الخجل أمام الخالق. وأنا كنت عم ببكي من أجل هالخطيئة بكل وقت بانسحاق قلب، واتضرع للعذراء أم الكل لحتى تعمل معي رحمة، لحتى ما أتعاقب على هالخطية اللي ما اعترفت فيها. وهيك بريد خبركن يا أحبائي أنه لما خرجت نفسي من جسدي اجوا الشياطين ومثل الذئاب المتوحشة خطفت هالنفس وكانت عم بتوبخ طول الوقت، وأنا كنت ظانة أنه ما رح يقدروا يحصلوا علي. وصلنا لمكان العقاب، وكان مظلم وعميق ورائحته بشعة جدا منتنة، وما كان في أي تعزية. وفجأة السيدة العذراء اللي هي وسيطة الخطأ وملكة الملائكة تبزغ وبنور ساطع أقوى من نور الشمس تطرد الظلام اللي كان مخيم بغزارة نورها، وبتوبخ هالشياطين لأنهم أخذوا نفسي من دون ما يكون الرب عطاهم سلطان على ذلك. تاخذني من بين إيديهم وبتقلي: هلما نذهب إلى الحاكم العادل، واللي بيقولوا بتحننوا سوف يكون. تنظر لإلي وبتقلي: ما تخافي أبدا يا بنتي، أنا هي معينتك. ولما وصلنا لعند السيد المسيح انظرت وإذ به جالس على العرش، وكان زعلان وحكم علي بالموت الأبدي. العذراء مريم الفائقة الإكرام تتضرع له وبتقول له: بطلب من حنوك ورأفتك ودمك الطاهر اللي سفكته من أجل الخطأ إنه تغفر لهالمجاهدة، لأنه أنا بعرف قديش بتكن ورع بداخلها، وأنا شاهدة على الدموع اللي كانت عم تسكبهم أمام أيقونتي. اغفر لها خطيئتها. يجيب الرب وبيقول لها للعذراء: أنت تعرفين يا أمي المحبوبة
أنه ليس من أحد يقدر أن يخلص بدون ممارسة سر الاعتراف، وهالعادمة الفهم احتقرت هذا السر وما اعترفت بخطيتها، وهيك ما بيكون لها غفران. بتقول له العذراء بالحقيقة ما حدا بيقدر يخلص بدون اعتراف، بس أنت قادر على كل شيء، أنت تسود على الأحياء والأموات، وبتضرع من أجل كثرة أتعاب هالمرأة والعشق والمحبة والمودة اللي كانت عم بتكن لي إياها. أظهر غزير تحننك الذي يفوق على كل شيء. بيقول لها السيد المسيح: إني لا أحزنك يا أمي، فآمر أن تذهب نفسها إلى جسدها وتعيش لحتى وهي في العالم تذهب وتعترف بهالخطية المخفية، وهيك تحصل على الغفران. ولما السيد بيقول هالكلام، ملاك بجيب نفسي وبتشوفوا اني عدت الى الحياة، وهلأ بعد اعترافي بخطيتي سأنتقل الى العالم الاخر. ولكن اريد ان اتضرع لكم يا اهلي ويا اصدقائي ويا بنتي الحبيبة الوحيدة، ما تبكوا، لأن البكاء ما في منفعة أبدا. من أجلي اعملوا صلوات وتصدقوا على المساكين، واحفظوا محبة الله بداخلكم ومخافته بسيرتكم، وما تعملوا خطية أبدا. اعترفوا بخطاياكم ولا تخفوا منها شيء. ولما بتقول هالكلام وبعد ما اعترفت بكل ما لديها من خطايا وأفكار، تتناول من القرابين وتموت، وطبعا بيدفنوها بالشكل اللائق على رجاء القيامة والحياة الأبدية. ونحن يا أحبة نتعلم أن الإنسان بممارسته لسر الاعتراف وبالتوبة اللي بيسعى أنه يعيش فيها لحتى يتخلص من سيرته الفاسدة، هالاعتراف بالخطية هو اللي بيجيب له الغفران للإنسان.